ماش تاخذ ماش تاخذ سيارة بالله عليك. يعطيك الصحة ماما، ان شاء الله الصحة يا رب، ان شاء الله. اللي مكنا من هذا اليوم اللي نحتفل به في هذا عرس اليوم، عرس ليبيا لأول مرة منذ 60 عام، ونحن لم نرى في يوم مثل هذا اليوم. اليوم أو تشبح فيها الدنيا كلها فرحانة وكلها مشاخة إن شاء الله للمستقبل. هذا هي بداية ليبيا إن شاء الله بإذن الله.